بدي لك جملة لازم تعرفها، ان شاء الله تلبس وتقطع بالصحة، ان شاء الله تلبس وتقطع بالصحة. يعني دوم مو انه تنكسر وتنقطع. تقطعه بالهنا يا حسن. ايه، اذا اشتريت موبايل جديد تكسره بالهنا. شلون تنكسر بالهنا؟ ما بعرف. والله ابكي عليك. هيك اذا ناخذ على نفس المثال يعني. شو كمان مثلا؟ اذا اشتريت بيت جديد. صح. صح؟ يعني ان شاء الله تهريب الهنا. ايه يعني تلبسي والله انت بالهنا. ما بعرف. والله ابكي عليك. هيك اذا ناخذ على نفس المثال يعني. شو كمان مثلا؟ اذا اشتريت بيت جديد. بيت عامر. بيت عامر. ها ليش بقى بالبيت في شيء ايجابي انه يتعمر؟ عامر. بيت عامر. ها ليش بقى بالبيت في شيء ايجابي انه يتعمر؟ ما في مزح بالبيت. ما بنقول تهدمه بالهنا. سيارة يعطيك خيرها ويكفيك شرها بيقولوا. ايه صح، يعني يكفيك شرها، يعني كمان فيها تشاؤم شوي. طيب عندي فكرة، شو رأيكم تعطوني كلمة غريبة بلهجتكم، أو ما ضروري غريبة بس تكون ما يمبين معناها، وأنا أحذرها لحسام.